السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تحياتي لكم ولكل متابعين على قناة علاء جمال. في هذا الفيديو بنعرض لحضراتكم طريقة تصميم جهاز تستر فحص موتور الوحدة الداخلية لأجهزة التكييف والتأكد من سلامة الموتور، سواء كان الموتور يعمل على تيار AC أو يعمل على تيار DC، وكل ده إن شاء الله هنعرفه بعد الفاصل. ابقوا معنا. بسم الله الرحمن الرحيم. إهداء إلى كل زملائي مهندسين وفنيين العاملين بصيانة أجهزة التبريد والتكييف، وبنعرض لكم جهاز تستر فحص موتور الوحدة الداخلية الخاصة بأجهزة التبريد والتكييف السبليت للنوع AC والنوع DC، حتى يسهل عليكم معرفة تحديد مشكلة توقف موتور الوحدة الداخلية. هل هي المشكلة بالموتور نفسه أم المشكلة بالكارتة الإلكترونية؟ ويمتاز الجهاز بصغر حجمه وتكلفته بسيطة، مش بس بيختبر عمل الموتور فقط، ولكن بيقوم بفحص التآكل الموجود داخل الموتور والتأكد من سلامته. وهنا لو بصينا كده هنلاقي من الجهة الأمامية هنا نلاقي مدخل تغذية جهاز التستر بمصدر جهد 220 فولت. ولو بصينا الجهة اللي فوق ديت هنبص نلاقي هنا في سوكت مكون من 5 طرف، أحمر وأسود وأزرق وأبيض وأصفر، وده خاص بنركبه كده خاص بتغذية الموتور اللي هو DC. تمام. بعد كده هنا هنبص نلاقي هنا في لمبة الباور. الناحية اللي قصادها دي هي اللمبة اللي هي المسؤولة عن اختبار التاكو. طبعا فيها عندنا المقاومة المتغيرة ديت مسؤولة عن خفض وزيادة سرعة الموتور، ولو خفضنا كده هتلاقي التاكو يبدأ يدي ضوء متقطع بالمنظر ده، وكل ما زادت السرعة هتلاقي ثبات الليد. ده بالنسبة لاختبار اللي هو الموتور DC. نخش على اختبار بعد كده موتور AC. هنا هنلاقي فيه اللي هو السوكت اللي هو الكبير دوت اللي هو مكون من 3 أطراف، وده خاص بتوصيل موتور التغذية الوحدة الداخلية. بنوصل الكابل ده هنا كده، هنلاقي الموتور اشتغل معانا اهو. تمام. ولو بصينا من الناحية التانية هنلاقي هنا في سوكتين، سوكت صغير مكون من 3 أطراف برضه، وسوكت كبير. ده خاص باختبار التاكو بتاع الموتور. المفروض انا بوصل ده السوكت الصغير هوصله في الجاك الصغير دوت. هنبص نلاقي اللمبة هنا نورت معانا، دي هنا بتتأكد من سلامة التاكو كده هو شغال، عشان السرعة عالية بتاعة الموتور، فبالتالي الليد متواصل في الضوء. لو احنا بطأنا ده كده بطيء هتلاقي يدي معانا ضوء متقطع. نحاول نمسكه كده اهو بالمنظر ده، فكده اتأكدت ان التاكو ده بتاعه سليم. طيب نختبر الموتور التاني برضو. هنركب الجاك الباور الكبير هنا، نفس النظام الموتور اشتغل اهو. وهنا ده الجاك العريض بتاع التاكو هوصله في الجاك ده. شوف هنا منظر الليد كده اشتغل. نفس القصة برضو لو انا هديت الموتور كده هيبدأ التاكو يدي معايا ضوء متقطع اهو. وكده انا ان شاء الله يعني قدرت ان انا اختبر الموتور AC والتاكو بتاعه، وكمان الموتور DC. وبعد ما عرضنا لكم كيفية استخدام وفحص موتور الوحدة الداخلية للموتور AC والDC، نشوف مع بعض الجهاز من الداخل. نفصل كابل الباور. دي صورة الجهاز من الداخل. هو مكون الجهاز من 3 مراحل، مرحلة أولى، تانية، تالتة. المرحلة الأولى ديت اللي هي خاصة بفحص الموتور AC دوت. طبعا هنا بنركب سوكت الباور اللي هو ال3 طرف اللي هو الكبير، وبعد كده طرف اللي هو التاكو سواء كان السوكت كبير او صغير، وادي لمبة التاكو اللي هي مبين لينا. بعد كده في مرحلة تانية اللي هي مرحلة الباور، ودي مرتبطة مع الدايرة التانية ديت اللي هي خاصة باختبار وفحص موتور DC. بتدخل الكهرباء على الفردتين الحمر دول 220 على دايرة المحول ديت. المحول هنا بيخرج لنا طرفين، في طرفين بناخدهم من المكثف الكبير اللي هو موجب وسالب 400 فولت، وبناخد الطرفين التانيين دول هو موجب وسالب 15 فولت، بيتوصلوا على السوكت دوت بالشكل ده.
وهنا بنعرض لكم مخطط جهاز تستر فحص موتور الوحدة الداخلية. مع العلم أنا سايب لك صورة المخطط ورابط المشروع بالكامل موجود بالمرفقات أسفل الفيديو بصندوق الوصف، تقدر تدخل على الرابط وتحمله لو حابب تنفذ الجهاز. ونرجع تاني للمخطط، وهنا لو بصينا المخطط هنلاقي مكون من 3 مراحل زي ما قلنا. فيها المرحلة الأولى ديت ودي صورتها. طبعا ودي هي المسؤولة عن اختبار الموتور AC وفحص التاكو كمان. لو بعد كده دخلنا على المرحلة التانية وادي هي صورتها، وهي دي عبارة عن دائرة باور أو محول خفض. بيكون ليه طرفين دخل تغذية 220 فولت، وبناخد منه 4 أطراف. منهم طرفين موجب وسالب 400 فولت، ودول بناخدهم من المكثف الكبير. والطرفين التانيين اللي هو التالت والرابع دولت بناخد منهم موجب وسالب 15 فولت، ودول بناخدهم من المكثف الصغير. وبعد كده بناخد الأطراف اللي خارجة من المرحلة التانية ونوصلها بالمرحلة التالتة، ودي صورتها. وطبعا دي هي المسؤولة عن اختبار الموتور DC وكمان التاكو. وإن شاء الله أكون وفقت في توصيل المعلومة إليكم، وشكرا لكم ولحسن استماعكم للفيديو. تحياتي لكم من مركز رؤى لصيانة الأجهزة الإلكترونية، ويا ريت أصدقائي يدعمكم بمشاركة الفيديو حتى نستمر بنشر المزيد. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.